نشغل تاني وأتمنى يكون ده الحالة بتاعتنا. تمام، أصبح السيستم شغال. طبعا السيستم ستيبل. هعمل فولت خارجي 2000 أمبير عند همت ومفيش أي مشاكل وما بيفصلش عليه. تمام، نقلنا الفولت ده لفولت داخلي أو فولت مثلا على أول الخط. نعمل رن. أنا أوكي الفولت موجود. هيجي السيستم عندي فاصل عليه أهو فصل. أرى تيار وبعد كده فصل على طول بعدها، لأن اللي أنا سايب الفولت أون.